ليلة من أصعب الليالي. قد تكون هذه الليلة ليلة دخول مستشفى الشفاء، ونحن على مسافة قريبة من مستشفى الشفاء في الليالي الصعبة والخطيرة. فسفور حارق، فسفور اشي ما مرش علينا بهذه الكثافة وبهذه الكمية. يا رب سلمنا يا رب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. يعني هذه من أصعب الليالي اللي ممكن تمر علينا. إشي ولا في الخيال، إشي ولا في الخيال اللي مرش علينا هذا اللي بنشوفه اليوم. والصبح طيران الكواد كابتر بيطلق النار في الشوارع وبيطلق النار في داخل الشقق المسكونة والمأهولة بالسكان. وأنا في عمارة ما يقارب فيها حوالي يعني مش أقل من 150 شخص، غالبيتهم الأطفال والنساء، وإحنا هنا محاصرين مش عارفين وين إحنا بدنا نروح. فالوضع لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله. إشي مش طبيعي، فسفور بكميات هائلة في كل مكان في أرجاء غرب مدينة غزة، تحديدا منطقة الشفا، النصر، الشاطئ، تل الهوى. اللهم نجينا يا الله. الأمور صعبة جدا، ممكن في أي لحظة إحنا نكون من الشهداء. لا إله إلا الله محمد رسول الله. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله. شيء خطير جدا، شيء مش معقول، شيء ولا في الخيال، شيء ولا في الخيال. لا إله إلا الله. طيارة الكواد كابتر تغزو مدينة غزة بشكل كامل وبأعداد كبيرة جدا جدا جدا، وتطلق النار في كل مكان. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم نجينا، اللهم نجينا يا الله. يبدو أنه الليلة قرر الجيش الإسرائيلي استهداف مستشفى الشفاء بأعداد مهولة من قنابل الفسفورية. هذه من أصعب الليالي اللي مرت علينا، من أصعب الليالي اللي مرت علينا واللي بتمر. احنا بنعيش الليلة أصعب ليلة ممكن تمر في تاريخ الحرب على شمال غزة، تحديدا غرب شمال غزة. من كل مكان قنابل الفسفور. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم نجينا. أعداد كبيرة من قنابل الفسفور، دخان في كل مكان، رائحة مش طبيعية في كل أرجاء المنطقة. طيران ما زال يرمي قنابل الفسفور في كل مكان. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله. مدينة غزة وضواحيها في كل مكان قنابل الفسفور. استغفر الله العظيم وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يبدو